حطيت واحد story على هاد الدالة، واحد الاخ قال لي علاش دوك الجناب ديال الدالة كيبانوا مفروقين على الداخل، واش ماشي نفس البيطون اللي مكولين به ولا كيفاش؟ لا يا اخي، بيطون واحد اللي مكولين به. كيف ما كيعرف الجميع، في ال coulage ديال الدالة كنسبقوا الفوندوات عاد كندوزو للحصيره، يعني حتى كنعمروا الفوندوات كاملين عاد كندوزو نضربوا الحصيره. غير هو بالنسبة للفوندوات اللي جايين على برا، يعني اللي من جهة الحصور، من الاحسن يعمروا ودوز معاهم واحد شوية ديال الحصيره، حيت الا عمرنا غير على قد ال fond وعاد دوزنا الحصيرة من بعد غادي يخرج لنا ال ségrégation من على برا، ولا خصنا نعاودو ال vibro حتى ملي نكونو كندوزو الحصيره. وباش نتفاداو هاد ال ségrégation، من الاول كنعمرو ال fond مزيان ونديرو واحد شوية ديال الحصيرة من فوق منه كتفيبري وتدامي داكشي اللي بقى، وهكا ما كيكونش الفرق ما بين البيطون ديال ال fond وديال الحصيرة كيبان على برا. وملي كنجيو ندوزو الحصيرة راه كنلاقيو البيطون مع بعضياتهم، واخا في الشوفه كيبان كاين الفرق، راه ملاقي البيطون مع بعضياتهم مزيان ومضامي.